السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين مع حل المسائل اللفظية في النسبة المئوية. هنقدر نحل أي مسألة لفظية هتكون معانا في النسبة المئوية باستخدام قانونين. القانون الأول عبارة عن الجزء على الكل بيساوي النسبة على 100. طيب هنشوف ازاي مثال تطبيق عملي ازاي نحل مسألة على هذا القانون معا. المثال بيقول لنا هنا، المثال الأول اللي معايا ده بيقول إيه؟ لأن هناخد طبعا في مثالين وبعد كده هناخد القانون الثاني. المثال الأول بيقول لي هنا سبيكة وزنها 800 جرام و2% منها ذهب، فما وزن الذهب؟ هنا عندنا بقى القانون بتاعنا أهو موجود، الجزء على الكل. لازم إن أنا أحدد الأول في البداية مين الجزء ومين الكل. السبيكة وزنها 800 جرام، ال 800 جرام دول يطلعوا ايه؟ يطلعوا طبعا ايه؟ كل. طيب وعندي هنا 2%، طبعا دي مين؟ النسبة اهي، النسبة دي موجودة اهي متواجدة. فما وزن الذهب؟ اللي هو عايز مين؟ عايز الذهب ده يعتبر وزن ايه؟ جزء وليس كل. يبقى هنا الذهب ده هيعتبر كجزء. نبتدي ان احنا نشتغل ونطبق القانون. كان نكتبه الجزء هنا، الجزء على الكل بيساوي النسبة على 100. طب أنا عندي هنا الجزء، اتفقنا إن الجزء هو الذهب. طبعا هنا لا نعلمه، فنبتدي إن احنا نرمز له بالرمز هنا X. وبالتالي الكل عندي هنا اللي هو 800 أهو، دي بيساوي النسبة بتاعتي كام؟ 2 على كام؟ على 100. طيب من هنا أقدر أجيب X اللي هي تعتبر مين؟ وزن الذهب، اللي هي قيمتها أو رمزها هنا X، بتساوي، هنضرب الاتنين في 800 اهي، 2 في 800 على 100. طبعا معاك هنا اختصارات، صفرين هنا بالسلامة مع الصفرين، أصبح معاك 2 في 8 يطلع 16 ايه؟ 16 جرام. هذا وزن مين؟ الذهب الموجود في هذه السبيكة. نشوف المثال التاني. المثال رقم 2 بيقول لي إن سيارة قيمتها 700 ألف جنيه بيعت بربح مقداره 3%، بكم بيعت السيارة؟ طيب احنا هنا القانون بتاعنا عبارة عن، هنا كنا بنقول إن الجزء على الكل بيساوي النسبة على ايه؟ 100. طيب السيارة قيمتها، القيمة دي تعتبر هنا 700 ألف، دي تعتبر جزء ولا كل؟ لا طبعا كل. بيعت بربح مقداره 3%، دي النسبة اللي هنا. فبكم بيعت السيارة؟ يبقى هو عايز مين؟ هو عايز هنا، عايز الجزء ده. فبالتالي الجزء ده نقدر ان احنا ايه؟ نحسبه ازاي؟ هنكتب هنا الجزء اللي هو نرمز له بالرمز اكس، انا لا اعلمه، والكل هنا اللي هو 700 ألف بتساوي النسبة موجودة معايا 3 على 100. فبالتالي هجيب مين بقى هنا؟ هنا اكس دي تعتبر ايه؟ الاول الربح، لازم اجيب الربح في البداية. فهنا هقول له الربح بيساوي، هنا هنضرب الثلاثة هنضربها في 700 ألف على 100، ومن هنا هبدأ عملية اختصار صفرين مع صفرين، دي بيساوي 3 أصفار أهم، و3 في 7 ب21 جنيه. ده هيكون 21 ألف جنيه. ده مين بقى؟ ده الربح. طب هنا ثمن البيع، يبقى ثمن بيع السيارة بيساوي المبلغ الأصلي بتاعها اللي هو كان كام؟ 700 ألف. هنعمل معاه إيه؟ هنجمعه مع أهو 700 ألف، هنجمع معاه مين؟ هنجمع معاه 21 ألف، يبقى هنا زائد 21 ألف، ونشوف الناتج ثمن البيع هيكون معانا هنا في حالة جمع 3 أصفار، هنا بينزلهم، وهنا 1 وهنا 2، 7 جنيه. يعني المبلغ ده عبارة عن كام؟ عبارة عن 721 ألف إيه؟ جنيه.
نشوف القانون التاني اللي كان بيقول لي بقى ايه، التغيير على العدد الاصلي يساوي النسبة على 100. يعني موضوع النسبة على 100 دي بتكون ثابتة في القانونين. هنا كان في القانون الاول كان الجزء على الكل، هنا التغيير على العدد الاصلي، لان التغيير طبعا بيبقى جزء من العدد ايه يعني جزء اقل من العدد الاصلي طبعا. طيب نشوف مسألة على الكلام ده ونبتدي ان احنا نتعامل معاها. المسألة بتقول لي اذا زاد انتاج مصنع لانتاج العصير بواقع 4%، وكانت هذه الزيادة تمثل 200 علبة، فما إنتاج المصنع للعام الحالي؟ هنا احنا عايزين نركز على المسألة ان احنا لا نعلم إنتاج المصنع العام الماضي كان كام، عشان نقدر نعرف الزيادة اللي بيقول عليها 4%، وكانت هذه الزيادة بتمثل 200 علبة. عايز يعرف إنتاج المصنع العام الحالي، يعني المفروض ان احنا نجيب العام الماضي ونجيب في الآخر العام الايه الحالي. طيب فبالتالي ان احنا لابد نكتب القانون بتاعي اللي كان بيقول لي ايه هنا. هنا القانون كان بيقول التغيير على العدد الأصلي هنا بيساوي النسبة على ايه، على 100. طيب هنا التغيير عندي كام؟ عندي 200. هو قال لك 200 اهو تمثل الزيادة دي، ده تغيير. العدد الأصلي هنا أنا أعرفه إن كان بتاع السنة اللي فاتت معرفوش، إكس مجهول بالنسبة لي، بيساوي النسبة عندك 4 على كام؟ على 100. يعني إذا إكس اللي أنا هجيبها دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن إنتاج المصنع العام الماضي. إنتاج المصنع العام الإيه؟ الماضي، اللي أنا رمز لها بالرمز إيه؟ إكس. دي بتساوي هنضرب 200 في 100 على الأربعة. طيب هنا اختصارات طبعا، على الأربعة دي فيها الواحد، وهنا على الأربعة يكون هنا 50، يبقى إذا 3 أصفار بينزلهم، وهنا الخمسة يبقى هنا 5000 إيه علبة. إنتاج المصنع السنة الماضية يبقى 5000 علبة. علبة إيه؟ عصير. طيب هو عايز بقى إيه؟ إنتاج المصنع في العام الحالي. يبقى إنتاج المصنع في العام الحالي ده بيساوي، هو كان بينتج السنة اللي فاتت 5000 أهم، 5000 أهم، زائد الزيادة كانت كام؟ 200 زائد 200. فبعمل عملية إيه؟ تجميع. هنا نجمع، هنا 0 0 2 5 علبة. يبقى إذا العصير هيكون 5200 علبة هذا العام. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.